عليكم ورحمة الله جماعة الخير، واش راكم؟ ان شاء الله لاباس. جماعة جيناكم ب carcasse للبيع في ولاية جيجل الطاهير exactement. عندها trois façades جماعة. هذه هي la façade، façade الأولى والزوجة اللي حتكون منا، دوك نحبطو نصوروها من تحت. وعندها la façade اللي جاية على المدخل، الواجهة الرئيسية. حاولنا جماعة نعطيكم نبذة كيفاش هي دايرة exactement الطابق الأول، لأنه سبق ونشرنا هذا الفيديو وكاين الناس اللي بعاد وسكنوا خارج الولاية سقساونا، قالوا لنا كيفاش هي دايرة من الفوق وكيفاش دايرة من طوم الداخل. هاني نحاولوا جماعة نصوروا لكم ما استطعنا. Bon، دائما نحكوا باللي هذه فيها 170 متر مربع جماعة، وفيما يخص الوثائق تاعها راهي بعقد موثق جماعي. Localisation exactement ولاية جيجل، دائرة الطاهر، حي تاسيفت. هذا lotissement جماعة اللي فيه الكوارت، parce que تاسيفت راهي مقسومة على زوج تاع les lotissements. هاكم تشوفوا جماعة، هذو هما الكراجات. هذا هو الكراج الأول، وهذا باب المدخل، وهذا الكراج الزوج. راهم يليقوا ما شاء الله جماعة الناس اللي تحب تخدم par exemple stock، ولا تخدمهم محلات تجارية، ولا تستغلهم في أي حاجة. راكم تشوفوا جماعة، نحاولوا نصوروا لكم الواجهة الرئيسية exactement شنو فيها باش تديو نظرة عليها. هذا دايما باب المدخل، الكراج الأول والزوج. هذه هي la façade، الواجهة الرئيسية. والحومة جماعة راهي ما شاء الله ماهيش معزولة، فيها السكان الله يبارك ما شاء الله. عندك électricité، عندك الماء، الناس راهي ساكنة، وحومة الله يبارك. راكم تشوفوا جماعة اللي يهمو أمر جماعة تاع هذا العقار، راح نخليو التليفون رقم الهاتف تاع مالك العقار في la description من في الفيديو. جماعة اتصلوا به وديروا معاه موعد إن شاء الله ويجيو تعينوا العقار. تهلاو في رواحكم جماعة، وتابعونا في فيديوهات واحدة أخرى. السلام عليكم.